كتعاني باش تعلم القط ديالك يستعمل لا ليتير، انيمالكوم غتوريك كيفاش تهنى. القط سوا كبير ولا صغير يقدر يولف لا ليتير. اول حاجه اختار une litière de très bonne qualité et aussi un bac à litière avec la bonne taille selon l'âge ديالو. لو باك à litière خاصو يكون سهل باش يدخل ليه، ما يكونش عالي عليه الا كان لو شا ديالك مازال صغير. ملي تشوف لو شا ديالك بدا يدير لي بوزوان وبدا يحفر، جبد ليه لو باك à litière وديروه في بلاصه كالم بعيد على الماكله ولا السطع. راه لو باك à litière شويه خصوصيه، راه بيت الراحه ديالو هذاك كوموندي. لي شا سون تري بروبر، الا لقى لا ليتير مسخه ولا فيها ريحه مجهده يقدر ما يبغيش يستعملها. نقيها كل نهار وبدل الرمل ديالها ريغوليرمون. داكشي علاش كنصحوا الناس يستعملوا لا ليتير توبيلوف اللي جايه ديريكتومون من لا مونغولي اللي فيها بزاف ديال المنافع طبيعيه وزوينه للمشاش. تقدروا ميم تيوتيليزيو دي سبراي بور شا اللي كيكون فيهم دي فيرومون ناتوريل pour attirer le chat à faire les besoins avec le bac à litière. بغيتي احسن لي مارك دو ليتير ou les sprays pour attirer les chats les bacs à litière، تبع انيمالكوم.